يا خاطري لا تضيق الله يرضى عليك، الناس قامت وطاحت دون رغباتها. يا قلب لا تحترق لو شعلت النار فيك، لا تفرح عداك حاسدها وشماتها. لو ظروفك سوات المسبحة في يديك، ما سمعوا الناس في جوفك تنهاتها. وإن كان باعك خلنا الرخا يشتريك، اللي يدور رضا عنك ومشهاتها. يا خاطري لا تضيق الله يرضى عليك، الناس قامت وطاحت دون رغباتها. يا خاطري لا تضيق الله يرضى عليك، الناس قامت وطاحت دون رغباتها. ويا قلب لا تحترق لو شالت النار فيك، لا تفرح عداك حاسدها وشماتها. لو ظرفك سوات المسبحة في يديك، ما سمعوا الناس في جوفك تنهاتها. وإن كان باعوك خلنا الرخا يشتريك، اللي يدور رضا عنك ومشهاتها. البارحة يا نديم الليل قمت احتريك، ابيك في سمرة الخلان معذاتها. عز الله اني على وضح النقا مهتويك، ومخيرك من وفا الخوه وشماتها. رب نفس الشعور اللي يجيني يجيك، نبني حسناتها ونشيل سيئاتها. ما عندي اسرار من دونك ولا لك شريك، رجعت نفسي قبل اعطي قراراتها. دخلت كلية اطول المشاريف ذيك، واصبحت خريج قسوتها ومأساتها. البدو تضرب مثايلها على مسمعك، لا ترخص بعيرها وتطير في شاتها. واستغفر.